يا خوتي غنشوفوا ردة الفعل ديال الام، ها فيها ولدها ناضت كتجري، والوالدة هذاك راه غير تمثيل وكيديروا داك الشيء، ربما شي حاجة تعليمية ولا كذا الاصدقاء. والام اخوتي راك عارفين القلب اخوتي والحنان ديال الام، ما سمحش ليها تبقى تشوف ولدها كياكل الطق. داروا واحد القرعة اللي جا فيه واحد الساروت كيربح السيارة اصدقاء، وراهم السوارت كثار اخوتي، تفرجوا معايا الزهر ديالها اصدقاء. والله يعطينا زهرك، والله يعطينا الحظ ديالك اصدقاء بالصحة والراحة. السيارة اخوتي، هذا اصدقاء باغي يتريكل عليه صاحبو اخوتي، شوفي ال plan اللي غادي يدير معاه راه ضحكني اصدقاء، حتى نتوما غتضحكوا معايا ان شاء الله. شوف اخوتي اش غادي يدهنها الشريف، السيد راه مبرونزي مع الله سبحانه وتعالى. العظيم حطي لا لا ولا وجهك والله العظيم يا ابو سلمان، والله العظيم واقي شمس. شوفوا معايا اصدقاء، شكون باقي عاقل على هذا الفيديو هذا اخوتي؟ شوفوا معايا خينا اخوتي صغير داروا معاه l'interview، سولوا على اللعيبة الفيضان وكذا كذا، وعاود دار الزمن دار الدورة وجا عنده لقاو اخوتي والله راجل بعقله. شوية نموت وخاصنا شي حل، الحل 2025. شوفوا ليه تمجنينا اصدقاء، زعما كاين شي حل علامة اخوتي هادشي. شوية الموضوع الثاني راه شكون خيرك برد غير اصدقاء، تبارك الله عليك. اجي نشوفوا اخوتي ال livreur كيفاش كيتعاملوا معاه في اوروبا ولا امريكا. هنايا غادي يوصل لي على الناس كما كتشوفوا معايا، وحاطين ليه واحد اللعيبة التدويره هذيك ربما فيها الفلوس، المهم حاطين ليه داكشي خاص به هو، راه مكتوب تما اصدقاء. غالبا هاد الناس قدروا يكونوا ما كاينينش في الدار، خلاو ليه المسائل ديالو تما، هادي ديالك شكرا على التوصيله، هذا هو المعنى ديالها، بالصحة والراحة. اصدقاء تهلاو في ال livreur اخوتي المغربي، راه كيضرب الطريق وكيغامر براسو مسكين. وتحية خاصة لل livreur ات ديالنا في المغرب اينما كانوا. اجي نشوفوا اصدقاء هاد الديكور هذا، رد بالك الا مشيتي شي بلاصة وتلقى هاد ال plan بحال هكا داير ديال السوارت. شوفوا معايا ال plan اصدقاء، كما شفتوا خلينا ندور اللعيبة، كيبان لك انت كاينه غير تقبه وحده ديال السوارت، ولكن راه كاينين اخوتي جوج سوارت، واحد ديال ال client وواحد ديال اللي غيكري ليك اصديقي. في attention الا مشيتي بحال هاد النوع هاد البيبان ولقيتي فيهم الديكور هذا، دور داك اللعيبة راه كاينين جوج سوارت وكون على بال.